مرحبا بكم في نطيب عندك مع لوسيور. اليوم انا جيت باش نقترح على واحد منكم ندخل معاه الكوزين تخليه يولي يعطي لكل قيمة قيمه. بان لي واحد ال couple جاي، غادي نمشي نشوف معاه. السلام عليكم. عليكم السلام. وجدتوا شي حاجة لهاد العيد؟ صراحة هاد العام ما كايناش ذبيحه، ما عارفين شنو غادي ندير. تبغيو نمشي نطيب معاكم؟ المدة صدقي غتمشي طيب عندنا في الدار، هذاك هو النهار. شنو هي الشهيوه اللي كتحماقوا عليها؟ طبعا. لا لا، الكتف. غادي نمشيو عند الكزار ونشوفوا ديك الساعة شنو غنختاروا. يلاه. لا، مرحبا. دابا شنو، كتف ولا قطبان؟ كتف كتف. بغيت واحد الكتيف يكون صغير وتكون اللحيمه ديالو فتيه. وهذا؟ وهذا. هاكا سيدي. هند، اليوم انا وياك غادي نخلقوا الاجواء ديال العيد. ضروري. ناخذوا الكتيف ديالنا، كنديروا فيه واحد التقيبه باش غادي نزرعوا فيهم الثومه، نديروا العطريه، بزار، خرقوم بلدي، سكينجبير، تحميره، راس الحانوت، الملحه، السمن، ثومه محكوكه، طماطم المركزه، الزعفران الشعره، وكنبدا نشرمل في اللحيمه ديالي جوج بصيلات مشنفين. كنهز داك الكتيف ديالنا، ندير زيت لوسيور، نديوه للبوطه ونخليوه يتقلى. كندير قشور ديال الليمون، كندير باديانه، واحد العويد ديال القرفه، وكنمرق عصير ديال الليمون. كي جاك السي سليم هادشي اللي وجدنا اليوم؟ عيد ولا ماشي عيد؟ لا والله لا، اجواء ديال العيد. ذوقوا. ذوق. شي الدغميره كي واقفة في الزويته. كي جاك؟ واعر. ما تكذبش عليا. والله الله يعطيك الصحه. بصح؟ والله. وحتى نتوما الا عجباتكم هاد الشهيوه صوبوها وشاركوا معنا التصويره على la page ديال لوسيور باش حتى نتوما توليو تعطيو لكل قيمة قيمه. ودابا ما بقى لي الا نقول لكم عواشركم مبروكه. لوسيور، باش كل قيمة نعطيوها قيمه.